صباح الخير، صباح الفل، صباح النرجس من تونس الخضراء. عندنا حوار باش يكون مع طالبة البكالوريا شعبة آداب، باش تحكينا عن طموحاتها، عن اختياراتها، عن الشعبة اللي حبت تختص فيها وعلاش وكيفاش. هذه تكون نموذج لشابة تونسية طموحة، باش نأكدوا اللي تونس مازالت معطاءة واللي تونس الحب والسلام مازالت بخير، واللي شبابها عاشق ترابها وعاشق أن يكون عنصر فاعل فيها. تابعوني. عسلامة يوسف، صباح الفل، ايش احوالك؟ الحمد لله، عايش. في forme؟ ان شاء الله. يسر، فين قسم تقرا؟ بكالوريا اداب. بكالوريا اداب. أي. وانا نعشق شعبة الاداب. يعيش. ايش عامله في الفلسفة؟ والله هي والعربيه. عربية. عامله فيكم الفلسفه. شكون الاطروحات نتاع السنة في مادة الفلسفه؟ نتصور خصوصية كونية، وان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله زينه، ان شاء الله زينه. إن شاء الله. احنا نقول لك ان شاء الله مبروك بالمسبق، ان شاء الله بالنجاح والتوفيق، وان شاء الله نغطيو لك فرحتك الكبيرة باذن الله. يسر، كان سالتك بعد الباك شنو هو المجال اللي تحب تختص فيه؟ عادة كل انسان العثره نتاعو البكالوريا une fois اخذها يقول لك انا نحب ونحب ونحب. ايش تحب يسر؟ نحب الحق psychologie ان شاء الله. تحب؟ psychologie. psychologie، حاجة مهمة جدا. علاش اخترتها؟ من فراغ هكا ولا عندك شكون في العائله؟ لا. مالا كيفاش؟ احكي لي. هكا نحبها برشا. تحس اللي الاختصاص هذا يمشي معاك؟ اي. عندك برشا احساس، عندك برشا رقه، عندك برشا حب للناس. اي. احكي لي شويه، ال psychologie راه مش اي انسان يهواها الحقيقه، خاطر فيها زاد تعب كبير باش تعالج انسان وتدخل في اعماق اعماقه وتعالج نفسيته وتطلع العلة وبنت العلة ماهوش بالسهل، واحيانا يكون هذا الانسان غامض او هذا المريض غامض. شنو اللي خلاك تعشق تقول اللي انا قادرة ان يكون في يوم من الايام psychologue ناجحة؟ يمكن كي انا معناها لقيت روحي معناها ساعة ساعة في حالات نفسية معناها ما نلقى حد، معناها ما نلقى حد يعني انه باش يعاوني نخرج من الحالة هذيك. معناها عشت ازمات وما ثماش شكون كان قريب ليك ممكن يخرجك من ازمتك النفسيه. هو العباد قريبة اما تنجمش تفهم قد ما انت تفهم روحك. يلزمك طبيب باش يفهمك. أي. على خاطر تنجم تفضفض له، طبيبك سرك. هكا تقول. باهي، عمرك شي عالجت حاله بينك وبين نفسك، انت مازلت ماكش طبيبه، قلت tiens المراة هذه والطفله هذه والله عندها مشكل، وغصت في اعماقها دون قصد؟ غصت في اعماق برشا عباد اما مازلت ما عالجتش الحق. عالجتها في باطنك، معناها انت فقت بالمرض النفسي نتاعها. اي فقت، اي. معناها عندك ال don هذا، عندك الموهبة الربانية هذه، تطمح باش تسقلها بالدراسه. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله نشوفوك في اعلى المراتب ونشوفوك احسن psychologue، اخصائية نفسانيه، وان شاء الله تكون من الاطباء اللي يعطيوا الفايدة واللي بالحق يدعموا ويكون المنطق نتاعهم مش الماده، وبالحق تكون نموذج الشابة التونسية الوطنية الدكتورة المستقبلية الجميلة الرقيقه. شكرا، صباحك طيب حبيبتي، شكرا.